انا اليوم رايحة للسوق اشتري مشط، ما عندي، كسر مشطي. والله انمليت قمل من قعدة السجن، وهسه انا ما عندي لا شغلة ولا عملة. خلنا ابيع مشاطة بلكت استرزق. امشط شعري عمود الناس تشوفني حلو. مشاطة للبيع، مشاطة للبيع، دهن للبيع. شعري شابج وما عندي مشط، اريد مشط معدل. اي خالة تدللي، هاي المشاطة المعدلة، تاخذيهن وهسه شعرك يصير ناعم كالحرير، ناعم ويا الهوا يطير. هدي يا نورية، شوفي لي مرة، ترى انا والله خطية. ولا يهمك، عندي خوش مرة معدلة. هلا يا قلبي، شلونك؟ يمه قلبي، شنو ها؟ يا ابويا ايوني، لقيت لك مرة. بويا لقيتها مو مرة، شيفة ما واصلة وجهها بالليفة. على بختك حجية نورية، هاي من لقيتي لي اياها الشيفة. هذه ما عجبتك؟ عندي خوش بنية أعرفها، شعرها سريح مثل الماي، نشوفها تقول هي هاي. يما شلون مرة معدلة، شو حجية نورية قالت لي هاي شعرها سرح مثل الماي، شو هاي شعرها كأنها عطابة. قلبي ما عليك احبابك. خلنا ارجع اشوف حجية نورية شو تقول. حجية هاي البنية زنيبة وخوش بنية، بس شني هذا شعرها كأنه خيوط معطبة. عندي خوش دهن لها ومشط جديد بالباكيت، هسه جبته من السوق، اطيه إلها وهو شعرها يصير سرح معي. وخلنا نمشي وراك تاليها نشوف يا حجية نورية. يا ابويا انت جاهز؟ اي بويا، اليوم احنا نروح ناخذ العروس من بيت اهلها. ها زنيبة، حطيتي المشط مشطيش وبعد تشيفه شعرك بعد عطابة. هاي شبيها البت ليش هيجي؟ يما شعري حكني، انا حطيت هذا الدهن ومشطت قام شعري يجرش. شوف هذا شنو الطفر علي؟ قملة، ام القمل ام صواب، هرفع عليك قصاب. اوه يعني النظيفة المعدلة، منين جاني هذا القمل؟ اجا من ابو القمل. اوه قمت اجري، شوف شعري قام يحكني، خل افلت، القمل راح يموتني. اوقف، وين شارد؟